Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer des mini cheesecakes à l'avocat, super facile et très délicieux. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. Salam alaikum, مرحبا بكم في قناة اش ام ديليس. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر دي ميني تشيزكيك بلافوكا سهلين في التحضير ورائعين في المذاق، نتمنى يعجبوكم. وبالنسبه للمكونات والقاعده ديال التشيزكيك غادي نحتاج البسكويت ومعلقه ديال الزبده دايبه. Pour le fond, j'aurai besoin des biscuits, une cuillère de beurre fondu. وبالنسبه للسيرو غادي نحتاج معلقه صغيره ديال المايزينا. Et pour le sirop, j'aurai besoin de la maïzena, جوج معالق ديال السكر، le sucre، الحامض الخضر، le citron vert. وبالنسبه للكريمه غادي نحتاج واحد لافوكا. pour la crème j'aurai besoin d'un avocat. الفرماج الابيض انا غادي نستعمل الماسكاربون مع فيلادلفيا، تقدروا تستعملوا جبلي او لا بيرلي. On aura besoin du fromage blanc. Moi je vais utiliser le mascarpone, Philadelphia, السكر، le sucre، جوج ديال البيضات، 2 œufs. اول حاجه غادي نديرها غادي نوجد السيرو في واحد الكاسرول، غادي نضع فيه الحامض اللي عصرت. Je vais préparer le sirop, je vais prélever le zeste et je vais presser le jus. Et dans une casserole je vais mettre le jus, je rajoute le sucre، ضفت ليه السكر، le zeste de citron، المبشور ديال الحامض والمعلقه ديال المايزينا، معلقه تكون صغيره، la cuillère de maïzena. Je mélange bien، نخلط مزيان هاد العناصر. بالنسبه للناس اللي ما كتعجبهمش المايزينا، هنا راه ما كتبانش نهائيا المذاق ديالها، ضفتها غير باش السيرو يعقد لي واحد شويه ما يبقاش سايل. Pour les gens qui n'aiment pas le goût de la maïzena, je veux dire qu'on sent pas le goût de la maïzena. غادي نوضعهم فوق النار على عافيه مهيله et sur un feu doux. Je vais bien mélanger les ingrédients jusqu'à obtenir un mélange un petit peu épais. غادي نحرك مزيان هاد المكونات حتى نحصل على واحد الخليط شويه عاقد. غادي نوضعو في واحد الاناء وغادي نخليه يبرد. Je le laisse refroidir. ودابا غادي نحضر القاعده. بحال العاده غادي نهرس هذاك البسكويت اولا نطحنو في الماكينه. Je vais préparer le fond de mon gâteau. Je vais réduire les biscuits en poudre. Je rajoute le beurre. طحنت هذاك البسكويت وضفت ليه الزبده، خديت مولات ديال السيليكون غادي نوضع فيهم البسكويت. تقدروا تستعملوا مول كبير اللي كيتحل من الجنب، القطر ديالو 18 سنتيم. Dans des petits moules en silicone, je vais mettre le biscuit. Je vais utiliser un grand moule à charnière. Je vais tasser mon biscuit et je vais placer le moule au frigo pendant 30 minutes. غادي نضغط على داك البسكويت بالمعلقه وغادي نحطهم في الثلاجه تقريبا نص ساعه. في هذا الوقت هذا خديت لافوكا وحيدت ليها القشره وغادي نعكها بواحد الفرشيط حتى نحصل على واحد العجين. J'ai prélevé la chair d'avocat, je vais la réduire en purée. Je rajoute le sucre. نضيف السكر. بالنسبه للسكر تقدروا تنقصوا تقدروا تزيدوا، انا هنا تقريبا درت 2 ديال المعالق. Le sucre reste selon vos goûts. Moi j'ai mis 2 cuillères. نضيف البيض، les œufs، ونضيف الفرماج. مجموع ديال الفرماج 250 غرام. غندير واحد المزيج ديال الفيلادلفيا مع الماسكاربون. ومن بعد نضيف نص ديال العصير ديال الحامض اللي كنت وجدت. Je rajoute la moitié de la quantité de citron épaissi. والنصف الاخر غادي نحتفظ به et l'autre moitié je vais la garder pour la fin. نخلط العناصر كلها بالطراد الكهربائي. Je mélange tous mes ingrédients et je verse ma préparation
دون لي مول اون سيليكون. غادي نصب الخليط ديالي في المولات ديال السيليكون على البسكويت، وكما قلت لكم تقدروا تستعملوا مول عائلي. سخنت الفران على 140 درجة وغادي نوضع فيه التشيز ديالي تقريبا 30 دقيقة، ولا استعملتوا المول الكبير غادي تخلوه 45 دقيقة. J'ai préchauffé le four à 140 degrés et je vais enfourner mes cheese pendant 30 minutes. Et si vous utilisez le grand moule, vous les laissez 45 minutes. Après les 30 minutes, je les laisse 1 heure au four éteint. بعد ما دازت نص ساعة غادي نخليهم في الفران ساعة واحدة أخرى والفران يكون مطفي. ومن بعد ما دازت الساعة غادي نوضعهم في الثلاجة أقل مدة ممكنة 4 سوايع. Après 1 heure au four éteint, je vais les placer au frigo minimum 4 heures. ومن بعد ما بردوا مزيان حيدت الكاطو ديالي من لي مول وضعت عليه هذاك العصير الحامض اللي كان بقى ليا ونرجعهم للثلاجة حتى لحين التقديم. Je démoule mon gâteau, je nappe avec le jus de citron à pissi puis je réserve au frais jusqu'au moment de servir. Les cheesecake ديالي واجدين، نقدمهم بالصحة والراحة، كيجيو رائعين بزاف، واحد المذاق مميز بالنسبة للناس اللي كيعجبهم المذاق ديال الحامض. اكيد هاد الوصفة غتعجبكم بزاف. Une recette qui peut surprendre, l'association d'avocat et de citron vert qui apporte une petite touche d'acidité et qui donne un goût très spécial, une douceur et un goût super bon. نتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم وتجربوها، وإلا جربتوها ما تنساوش تردوا عليا الخبر. On se donne rendez-vous mercredi إن شاء الله pour une nouvelle recette. نتلاقاو إن شاء الله نهار الأربعاء مع وصفة جديدة. دمتم في رعاية الله والسلام عليكم.